شوف البريم. وانت لا، عندك أمزح، والله 5000. والله أمزح يا سارة. عندك 5 مليون وترسل امزح والله قلب. ساره، شكرا والله شكرا. غيرك. والعب يا ولد، والعب يا ولد. يعني الله. كلنا ندري انها لوحة وجهك. لا بس حلوة يعني. اول مرة رسم احلى من انسان. ارحبي يا ساره، ارحبي، يا مرحبا والله ومسهلا. يا جماعة جحفل على من الثواني منها؟ الاخيرة. يا مشرفين، من منه اللوحة؟ اكيد انكم تعرفونها يا مشرفين، بالله من منه؟ No no no. اسمع، المسلسل الجديد ايش رايكم نسميه؟ دمعة خبز دمعة خبز. لا لا، دمعة مكدوس، احس مرة حتبي ضاب. لا لا، دمعة مكدوس لا، دمعة تبولة. اوه كاني بس تمثال ناصر ما رونالدو. عنده كذا تفاحة ادم في رقبته، رقبته فيها هلا. طبقات كأنها همبرجر triple. هلا والله. Wow يا ناصر، كأنها رقبة غزالة. نعم، ناقة. شوف شوف، دقيقة، خليني اقلب Wow. الشاشة. ملامحها نادرة ما شاء الله. خليني بقلب الشاشة دقيقة. لا امزح. الله، تشبهني في النية بس. الشعر حتى في الرسم حاطين له لمعة، حتى الرسم حاطين له سبراي للشعر. ناصر شكلك اليوم ما حطيت جبس على شعرك. لا بس تروشت. بالله ناصر قرب لما نشوف بصيلات شعرك. لو كان خليته على ال curly وربي ابرك، يعني كذا طبيعي. يلا الحكم الاول ناصر. ساره مرسلت لي اسد ايموجي، في حسبي الله. ساره تقول اقوم افتح معكم. ايوه يلا يلا. افتحي يلا. ساره مرسلت لي تقول اقوم افتح. ناصر ما حد يقول له سر. لا هي تقول، لا هي كان يعني ما ادري اي صح، يمكن ما اي صح، يمكن ما تبيني اقول. وربي ناصر ما حد يقول له سر، انتبهوا انتبهوا. ما دريت، انا احسب انها يعني اقول، يعني ما دريت. مين ساره؟ ساره مهند يا جماعة. لا تقول طقطق ذي، تقول لا لا بسوق. بتسوق ايه؟ بتسوق يعني تبي تعلمنا، يعني تبي تعلمنا انها تبي تسوق، فهمت؟ انها تسوق، تعرف تسوق ذا تطور. تعرفين اللي يسوقون كذا؟ والله لا. تراها وربي مرة دخلت طلع لي مقطع اشوفها صادمه. مرة صدمت فيني، انا شفت الموت. دخلتنا على جدار كذا، دحصنا الجدار. طلع المقطع صادمه، كانت اختها ربى تبث وصدمت ساره واختهم الصغيرة. ربى تقول بقفل الباص، بقفل الباص، بقفل لا الباص. كانت خلت البث كذا انه دراما، صدمة. لا بس قفلوا. انت تابعت البث ولا شفته في ال explore؟ لا والله لا، هو كان بيجو اصلا مو ذا. بيجو لا بيجو بيجو بيجو. لا ما ترجع البيجو ناصر، حس افضل له. ان شاء الله باذن الله. يعني نقول انا افكر اني ادخل للامانة، افكر كذا، فهمتوا لي جولة كذا، احط بصمة فيه كذا على السريع. انه يعني اني ما كنت فيه، ما اعرفه. لا لا واحدة تقول لي روان احكميه. انا محكوم الله يسعدك. اوه شكرا نغم الفن، جايتني من نغم الفن. وش هذا؟ الله والله من جد نغم الفن. شكرا نغم الفن يا بعد عيني والله شكرا. يا الربع انا ما ودي اجرب يعني لا مو قصة ما ودي اجرب البيجو والله ونعم، بس يعني ودي اسوي، يعني هم كلموني وكذا. ايش اللي ونعم؟ ترى برنامج مو يعني. قبيلة صح. شكرا ملاك شمري، شكرا والله، شكرا يا ملاك. Guys كبسوا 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 يا حبايبي كبسوا. ساره تقول احط مخده اذا جيت اسوق. والله قاعد تفضل يا بنت الحلال، بدل لا تسولفين في الجوال تعالي قرقدي عندنا هنا. تعالي يلا. لا امزح. جوي بدا الشوط الاول. لا شوفي للامانة يعني دمعة تبوله ما عجبني. طيب ايش دي الدراما خلاص. لا ما عجبني الاسم دمعة تبوله، صدق ما عجبني. لا دمعة يعني تبغى مقدوس، اسم. دمعة مقدوس صعب. احس ال fans الان في حاله صدمة وتجمد، اللي متى صار؟ بعلمك. عادي. تصدقين ان بكره اللي هو بثنا يوم الاثنين يتم سنة ما دخلنا guest مع بعض. wow، بجيب لا لكم امزح. ان شاء الله لا امزح. طرطه. من الكيس هذا. طيب، لا لا، امزح امزح. الظاهر تقريبا كم؟ 10 شهور يمكن. لا صدق، نبي دمعة تبولة ودمعة مكدوس. مكدوس كذا صعبة. سقط جسر مسلسل دمعة كلب. يلا، وش هو؟ يا ويلنا من وائل، يا ويلنا من وائل. وائل كفوري. لا، هذا وائل شو اسمه هذا. وائل مين؟ هذا يا تمارا، ليه بتطلعي معاه بال live؟ ليه بتطلعي مع الدعبول؟ ما اعرفه، هذا مين ذا؟ يا بنت الحلال، هذا السوري ذا اللي كانه غرنوق منتف، هذا ما ايش الغرنوق؟ ومين هذا؟ إيش يا اسمه؟ بنت الحلال، هذا اللي وائل ما غير. وتيمارو. وائل وتيمارو بالضبط. لا لا، هم دمعة تبولة، انتوا شوفوا لكم اسم ثاني. لا، دمعة تبولة احس الاسم. طبعا انا مؤسسة الدموع، شوف بس ما بعلمك عندي حاجة. دمعة. لا لا، شوف بعلمك حاجة، دمعة تبولة احس انها تصلح الوائل وذولا لانهم كلهم سوريين. فهمتي؟ لا، انه يعني وشو دمعة تبولة يعني كانها لسارة، طيب وانا وين رحت؟ لازم. خلاص. لازم. دمعة سمبوسة. لا لا لا، ما عجبني. دمعة حمص. لا، حمص بعد. جماعة. حمص سوري بعد ما يصلح. طب انا ليه ما عندي دموع؟ انت دمعة مالتيزرز. طيب لا بالله، ناسية قلاص الحليب، مسوي يضحك. يا اخي والله يا ليت الناس كلها روان والله. يعني انه مسكين، اقول شقلب. الله، دموع دموع، دمعة ندم. دمعة مفطح. دحين صار في البرنامج فيه ثلاثة دموع. طيب، دمعة التبولة، دمعة كلب، خلاص سقط الجسر. هذا وائل ايوه، دمعة دمعة كلب من اللي مهووسين. سقط الجسر؟ انا وانت كنا دمعة كلب، خلاص سقط الجسر، دحين يتجدد مسلسل دمعة تبولة. ترى اي عندنا دمعة كلب. طيب ايوه، احنا دمعة كلب، بس انه خلاص سقط الجسر دمعة كلب، ما عاد في دمعة لا، كلب. في ثنائيات واجد. يلا قولي بدون ما تذكرين اسماء، بس يلا. في دمعة طراش. في دمعة limited edition جديدة على الساحة. في دمعة طراش كذا كان هال face ذاك اللي دمعة كتمة. دمعة مو كتمة، دمعة خياس. وفي دمعة والله البرنامج كله صار دموع. البقاء للأقوى. لا، شوف الدمعة الجديدة توها حامضة للحين. مين؟ دمعة محمد ودمعة رنج، محمد وروان. ايوه، هذول دمعة النسيب. ما جبت لي اسم للحين يا روان، جيبي اسم. صامل بالله، من جد اكتب اسم؟ لا لا، ما نبى ثنائية ومدري ايش، لا لا، just friend، just friend. يا غبية، ترى والله العظيم اقسم بالله ان ما بيننا. ايوه والله من جد، ايوه انا بس طيب كذا قاعد يعني أثبت. كذا طقطقة، ايوه. والله طقطقة. ايوه طقطقة اكيد، ايش دعوة. الفاصلة. لك وجه تقولين فاصلة؟ ما ايوه فاصلة. دمعة خبز. ايوه ناصر، حكينا كيف جدة عجبتك؟ يعني حتفكر تجيها تاني يا ولا عمري ما يا جدة. ناسبتك؟ يا عمري يا جدة. لا شوفي، جد الأمانة جدة ما تصلح في رمضان. يا عيال تكبيس تكبيس بالله، الله لا يهينكم، اضغطوا على الشاشة، اضغطوا على الشاشة. جالس تكبيس و share. أنت بيتك share. قريب من بيت سارة؟ عند المطار. لأن دايم هي الطيارات قبل. ايوه جنب بيت سارة، يعني بيننا تقريبا كوبري وشارع. سارة بيتهم فيه شينك وشيء من فوق. ايش شينك؟ لأنك أنت ما شاء الله تبارك الله بس توقفين تشوفين البيت. عرقوبك ذا طوله. لا بالله، ناس طولك. يوم عرقوب. رجل من الرياض يوم عرقوب. لجدة. انت العرقوب يا وجه أنت العرقوب. الرقبة. اقول لا يكثر هرجك. راسل لي ملفي قال لك يدافع لك، وقول انه اوه انا الصحب الوفي لصديقي، وكل ما قلت ناصر اذكري الله، اذكري شوف يا هاشم، شوف شوف يا هاشم، شفت غلط علي، تنمر علي يا بكاية. تقولي انا قلاص الحليب، قلاص الحليب، تقولي انت كانك بلاط حمام. المقطع عندي مو هذه من زمان، لو تبيني اوريك لا اياه والله لو تفلق. اوريك اياه، والله لو اوريك اياه، والله العظيم. ايوه قلاص الحليب وبلاط حمام. يلا ايش بتسوي؟ يلا والله ما ترضى، والله ما ترضى، ما ترضى يو راسك كان اطراف بيتزا، والله ما ترضى. لا بالله ناسي راسك هذا المربع كانه مكنسة، اذا شلناه نقدر نكنس في الغرفة، بس انا ساكته عشان الخاطر ترى، عشان دمعه ملوخية الجديدة دي الجاية. طيب، جاز اسمعي. ال double 390. عيال 390 نقطة يا عيال، ترى مو ورد، مو ورد، مو ورد، مو ورد يا عيال. guys 390. الفاصلة، شيروا البث، شيروا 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 شيروا. يا ال double ها؟ طار ال double. guys شيروا ال live خلوه يوصل 1000. يعني 350 نقطة ما تعرف. يلا. ليش لا، الدراما؟ مو بلازم. المهم اسمعي يا روان. نعم. خلينا نلعب لعبة الأسئلة. يلا تفضل. guys وصلوا ال share 1000 تقدروا. ايوه. من أكثر واحد حيوان في الحياة؟ ناصر السباعي. اي لأنه اليوم تسحر هندي. طيب يلا ابدي الحين. هذا ايش مشكلته؟ اول مسحر ما ادري مين كنتاكي، واليوم الثاني مشاوي، كل يوم تتسحر ما تتوب، توبي ما بتوب، خافي ما بخاف. العيال انه يوم جينا جدة المهم سهارة وحالتنا حالة، وقلنا بنشرب قهوة عشان نصوم. فهمتي؟ نص من الليل الفجر ونصوم. المهم يوم جاء الفطور السحور، قلت يا عيال انا بطلب لكم، انا مشتهي كنتاكي. المهم اطلب لهم كنتاكي. العيال بيصومون، ناموا دايخين. قمت الساعة 8 الصبح من العطش، لقيتهم في الصالة كلهم ياكلون اندومي. فطروا. افطروا. wow حرام. شلون حرام؟ عادي مسافرين. ملفي. حرام ملفي يدافع عنك، هذه اخرتها. والله لا صور المقطع هذا ارسل الملفي وادمر صداقتكم الابرياء. ملفي ما يستاهلك. يدافع عنك. اخي ملفي يا اهل الكلمة. ايش معنى اسم ملفي؟ والله ملفي اطيب قلب والله. ملفي يعني لافي، اتوقع يعني فيها. ايش يعني لافي؟ ملفوف يعني؟ ملفي لا لا لا، ملفي يعني فتح ملف مستوصف. انا ايش دراني؟ اسالي يلا. ليش تتفلسف؟ والله انا اكثر ناس يقهروني اني اسالهم سؤال ما يقولوا ما نعرف. طيب لازم زي مثلا كذا راعي المكيفات اي شيء تسالوه محمد شيل طيارة، ايوه شيل، ما يقول لا. الوحيد اللي ما يقول لا ولا ما ادري المصري. المصري والله العظيم لو تقولين كم في كوكب في المجرة يقول بص حضرتك، بص حضرتك. الكوكب ناوي يقوم علينا المصريين. توبي ما بتوب خافي. من هو حشمنا عندنا محشوم يشينا حد اللي عادينا. طيب يلا اسالي يلا اسالي. يلا ناصر. عيال ناصر وقلب ابيض، ال comment ناصر وقلب ابيض. ليش تقلد؟ شفت اللي عندي حزب اللطافه جيت تقلد، ايش ذا الهوس؟ لا لا ال comment ناصر ليش مهووس فيني؟ سؤال. يغث ال comment شوي يعني. أيه. ليش مهووس فيني؟ سؤال. اسالي. okay شكرا. ليش ناصر السبيعي دائما يلمح في تغريداته عن